يلي رح يجرب هيدا الحلو المنعش ما رح يندم أبداً. بينا كولادا بس على طريقتي، يعني رح نعمله بأسهل طريقة ممكنة مثل ما عودتكن على طول، وبلا كيك. كيف؟ شوفوا كيف. بدنا علبة أو 200 جرام من أي جبنة كريمية، منضيف فوقها مجمع من الأناناس، أكيد فيكن تستعملوا الأناناس الطازة، نص كباية سكر أسمر أو أبيض، أكيد الأسمر أطيب، نص كباية حليب جوز الهند، ومنطحنن. على جنب منخفق نص لتر من كريمة الخفق اللي كتير باردة لتشتد كتير منيح بهيدا الشكل. منضيف فوقها المزيج اللي سبق وعملناه مع نص كباية برجوز الهند، نخلطهم كتير منيح مع بعض لنحصل على هيدا القوام. منغطس ال lady fingers بالحليب جوز الهند أو عصير الأناناس أو الاثنين سوا مثل ما أنا عملت. طبقة من البسكويت، طبقة غنية من الكريمة، إذا بتحبوا قطع من الأناناس. نرجع كمان طبقة من البسكويت وطبقة من الكريمة، وعلى البراد ليسقع كتير منيح، وزينوا بيلي بتحبوه. أنا زينت بالأناناس وشرايح فستق الحلبي، ما في خبركن قد ايه طيب. أكيد بنصحكم إنكم تجربوه، بس ما تنسوا تخبروني وتبعتوا لي تطبيقاتكم وتتفاعلوا على الفيديو، لأنه تفاعلكم كتير مهم للصفحة. وألف صحة على قلبكم.